بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم إخوتي ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة صوت الناقد. عنوان حلقتي لهذا اليوم: جواز تمتع المرأة بالقضيب الصناعي إذا لم تتمكن من الزواج. إخوتي أحبتي، هذا موضوع جدا مهم وجدا خطير في الواقع. وبداية بادئ ذي بدء، لعله الكثير من النواصب سيستغلون هذا الكلام، والرافضة عزهم الله سيستغربون من هذا العنوان، بحيث أنه عنوان صريح: كيف يمكن جواز تمتع المرأة بالقضيب الصناعي إذا لم تتمكن من الزواج. يعني عنوان واضح وصريح. وكيف يمكن لي أن أطرح هكذا عنوان؟ أولا أخوتي الكرام، أود أن أعتذر للأخوة المشاهدين جميعا، ولكن هو العنوان هذا، يعني هو الموضوع هذا بالدقة، يعني موضوعي بهذه الدقة وبهذا التركيز وبهذا الموضوع حصرا، فلا أجد عنوانا آخر أستعمله لبيان المعنى الذي أريده غيره هذا العنوان. هذا واحد. الأمر الثاني أخوتي الكرام، وهذا أيضا من جدا مهم: نصرة أهل البيت عليهم السلام ونصرة التشيع، وبيان. أنا أعلم أن الناصبي سيفرح لوهلة، ولكن خلي ينتظر. وبيان أن الذلة، كل الذلة والانحراف، كل الانحراف بالابتعاد عن أهل البيت عليهم السلام. هذا دائما قلته ولا زلت أقوله. وحتى من الشيعة ومن الرافضة من يتنازل عن روايات آل محمد عليهم السلام تصيبه الذلة، شاء أم أبى. بمقدار ابتعاده عن روايات المعصوم تقع الذلة على رأسه. طيب شيخنا، فهمنا شنو الموضوع. أخوتي الكرام، نصرة التشيع واجبة، ولا حياء في الدين، وبيان مظلومية أهل البيت والذلة التي تصيب الناس في ابتعادها عن المعصوم أيضا واجبة. خلينا نبدأ بالموضوع. أخوتي الكرام، جواز تمتع المرأة بالقضيب الصناعي إذا لم تتمكن من الزواج. طيب، الآن يحتاج علي شخص. أولا شيخنا، هل هو الموضوع بهذه الدقة حصرا؟ نعم أخوتي الكرام. شوفوا الآن أنا أبين لكم الموضوع الذي أريده، وإن شاء الله عز وجل نبدأ. جاء في بدائع الفوائد آثار الإمام ابن قيم الجوزية وما لحقها من أعمال. ناقل الكفر ليس بكافر. هو يقول الإمام كالإمام ابن القيم، الإمام السستاني، الإمام الخوئي، الإمام الخميني، هذا كله محرم. أخوتي تأكد من ذلك. مش منهج ناصبي، يعني واضح. فهذا محرم، لا إمام إلا المعصومين عليهم السلام. في بدائع الفوائد تأليف الإمام أبي عبد الله محمد بن أبي بكر بن أيوب بن قيم الجوزية، تحقيق علي بن محمد العمران، إشراف بكر بن عبد الله بوزيد، تمويل مؤسسة سليمان بن عبد العزيز الراجحي الخيرية، دار الفوائد للنشر والتوزيع. بعد ماكو أدق من هذا التفصيل وهذا العنوان. طيب، في صفحة 1471، حتى تعذروني عندما أقول لكم جواز تمتع المرأة بالقضيب الصناعي، لأنه هو هذا الموضوع، هو الموضوع هذا، والله ما أكذب عليكم، هو الموضوع هذا أخوتي الكرام. ونصرة التشيع واجبة، فيجب بيان هذا. في صفحة 1471: وإن كانت امرأة
لا زوج لها واشتدت غلمتها. شنو يعني الغلمة اخوتي الكرام؟ الغلمة اخوتي الكرام اي اشتدت شهوة الجماع، يعني اشتدت غلمتها، ليس اشتداد الشهوة فقط، لا، واشتدت غلمتها أي اشتدت شهوتها للجماع، يعني تريد أن تتجامع، مو فقط الشهوة العادية، لا، اشتدت الشهوة للجماع. انتبه. طيب، يقول واشتدت غلمتها أي يعني شهوتها للجماع. فقال بعض أصحابنا، بعض الأصحاب شنو؟ الأصحاب أخوتي الكرام، عندما ترى في هذه الكتب حتى عند الرافضة، عندما يقول الأصحاب مو أبو الدكان والبالشارع والجيران، الأصحاب يعني الأقران الذين هم في مرتبته العلمية وفي مساره وفي مسار نفسه، يعني قال بعض الفقهاء يعبرون عنه بالأصحاب، يعني كنوع من أنواع المودة فيما بينهم بأنهم أقران وأصحاب. فعندما يقول قال بعض الأصحاب أي قال بعض الفقهاء. انتبه، انتقلت الصفحة إلى 1472. خلي أعيد. وإن كانت امرأة لا زوج لها واشتدت غلمتها فقال بعض أصحابنا أي بعض الفقهاء يجوز لها اتخاذ الأكرنبج. الأكرنبج شنو؟ هي من الكير والنبج، هذه كلمة فارسية، انتبهوا، كلمة فارسية مركبة من كير ورنبك ورنك. الكير بمعنى القضيب، والرنك بمعنى الشكل، أي بمعنى شكل القضيب. أجلكم الله، والله هذا هو هذه أنا وياكم. يجوز لها يعني بمعناه هكذا يكون التفصيل. وإن كانت امرأة لا زوج لها واشتدت غلمتها فقال بعض فقهائنا يجوز لها اتخاذ القضيب الاصطناعي. والله هذا تفسيره لعنة الله عليهم. اسمع بعد، أنت الآن ما سامع شيء. هو يقول الأكرنبج. الأكرنبج أخوتي كلمة فارسية مركبة من كير بمعنى القضيب، والرنك هذا بمعنى شكل، يعني شكل القضيب. يقول وهو شيء يعمل من جلود على صورة الذكر، أجلكم الله، فتستدخله الامرأة أو ما أشبه ذلك من غثاء وقرع صغار. هذا قول الفقهاء أصحابه، لكن هو شي يقول والصحيح عندي أنه لا يباح إلى آخر الحديث، يستنشد بحديث النبي. طيب، شنو القضية التي جعلت من هؤلاء الفقهاء الذين هم من أقرانه من علماء النواصب أن يجوزوا للمرأة أن إذا كانت غير قادرة على الزواج أن تتمتع بالقضيب الصناعي؟ هو هذا قضيب صناعي في عرفنا اليوم. اللهم أشهدك وأشهد ملائكتك وسكان سماواتك وحملة عرشك أنني أبرأ إليك من هذا الكلام، وأعتذر إليك وإلى شيعة أمير المؤمنين، إلا أن فساد القوم واجب البيان، والله واجب البيان، وأنا معذور لأن هو هذا الموضوع. شو تريد تخلي عنوان حتى تبين فساد القوم؟
المتعة حرام والقضيب الصناعي جائز. الله يطيح حظكم نواصب. شو تريدون بعد أكثر من هالذلة؟ ولكم هذه ذلة ليست بعدها ذلة. أئمتنا عليهم السلام قالوا بالمتعة إذا كانت المرأة غير قادرة على الزواج الدائم فالمتعة هو العلاج. بكلام كثير النواصب شي يقولون لا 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 هذا زنا. لا شو تسوي بابا؟ عليكم بالقضيب الصناعي. اكو اكثر من هالذله؟ اكو اكثر من هالحماقه؟ فقهاء ابن القيم الجوزي الذي في عصره يجيزون القضيب الصناعي. وهو شي يقول؟ يقول عندي لا يباح مو يحرم. هاي الألفاظ لا يباح على الأظهر وما أدري شنو، هاي كلها كلاوات مال فقهاء، حتى أبينها حتى عند الشيعة بعدين أشرحها لكم. هاي معناه بيها فسحة بالإجازة والعدم وخلاف بين الفقهاء، منهج ناصبي واضح. هذا الألفاظ موجودة حتى عند الشيعة أبينه. إذن بهذا اللحاظ إذا جاز العمل به شنو؟ جاز بيعه. انتبه، يعني أنت الآن إذا تذهب إلى السوق على هذا الجواز الإنسان يذهب للتسوق شو يشتري؟ يشتري البيض، يشتري الحليب، يشتري التفاح، ويشتري القضيب الصناعي. هذا دين هذا؟ تنعل أبو الدين هذا. لك هذا دين هذا عندكم انتم؟ لك هذا دين هذا؟ أبرأ إلى الله من هذا دين. لك هذا مو دين هذا. أخوتي الكرام، شنو اللي أوقع النواصب بهذه الذلة؟ من أوقع النواصب بهذه الذلة الابتعاد عن المعصومين عليهم السلام. هاي الحقيقة. فيقول يجوز لها اتخاذ الأكرنبج. يعني شنو؟ يعني القضيب الصناعي. وهو يقول الكير بمعنى القضيب، والرنك والكرنبج يعني شكل القضيب. هو هنا مفصل الكلمة إلى جزئين. ورنك بمعنى شكل، يعني شكل القضيب، وهو شيء يعمل من جلود على صورة الذكر فتستدخله المرأة أو ما أشبه ذلك من قثاء وقرع صغار. والصحيح عندي أنه لا يباح، يعني هو عنده ما مباح، مو حرام، ما مباح، لأنها مسألة خلافية. وبقية الأصحاب من الفقهاء من أقرانه أعطوا هذه الفرصة للمرأة. يا مرأة إذا ما تقدرين عليك بهذا شنو؟ القضيب الصناعي. تجل نساء جميعا من هذا القول الفاسق. وأعتذر إلى جميع النساء النواصب والروافض، الرافضة والناصبة، أعتذر لكم، ولكن هذا هو ما يقوله علماؤكم. ارجعوا وتأكدوا من المصدر. فأخوتي الكرام، هذا الذي ساق فقهاء الناصبة لهذا المعنى هو الابتعاد عن المعصوم. فالآن الناشطون اليوتيوبرية الأبطال من الشيعة، إذا أي ناصبي يقول له اذهبوا أنتم ومارسوا الزنا باسم المتعة، شو تسوي له؟ علاقة صغيرة تشتري له قضيب وتعطيه إياه هدية. قل له هذه هدية إجازة من فقهائكم، يعني المتعة زنا، أما القضيب الصناعي علاج وجائز. الله يطيح حظكم نواصب.
على كل حال، لأجل هذا الموضوع أحببت أن أقف معكم هذا الموقف أخوتي الكرام، وموضوعي جواز تمتع المرأة بالقضيب الصناعي إذا لم تتمكن من الزواج. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.